سلال. المثلي المدمع شي يسوي بالسله؟ اذا تشرب من روره ومن تنام بنار، محسوده علي من عيشه الدله. اذا ردت تتعلى لا تشلبه فوق، انزل دون ربعك لو ردت تعلى. الماي شقد شريف وبي حياة الكون، ويدور الناس يوم ما دور التلة. نعم، من الواجب أن أبتدئها بالكبير سعد محمد الحسن البهادلي، فمنه إلى ضيفنا القادم من البصرة من شط العرب من مدينة عبد الحسين الحلفي وعطا خميس السعيدي، الكبير والمبدع الأستاذ جليل قاسم الكعبي. أدعوه على المنصة فليتفضل مشكورا. السلام عليكم سادة الحضور. طبعا أنا جدا أتشرف أنه أوقف قبال هاي الوجوه الطيبة. أنا طبعا أصريت وأنا عزمت نفسي، طبعا أنا ما حد عزمني، أنا عزمت نفسي لأنه أنا ابن العمارة أساسا. يعني صحيح أنه أنا ولادتي بالبصرة، لكن أنا أمي وأبوي الله يرحمهم ولادتهم بقلعة صالح منطقة مريبي، وتعرفون العيشة هي اللي أخذتنا هناك البصرة، لكن كل واحد يعني يبقى على جذوره. أبارك لكل الشباب الذين شاركوا بهذه المسابقة، سواء طلعوا من المسابقة بالحلقات الأولى أو اللي صعدوا المرحلة النهائية، واعتبروا نفسكم كلكم فائزين. واللي أرجو من الأخوة بالأخير الله يخليكم إنه صوت شوية حتى على أنا راح أقرأ لكم قصيدة، طبعا ويشرفني إنه أقرأ لكم قصيدة. راح أبديها على رأسي إن شاء الله توصل. من ذكرتك سكت كل شيء، وعاند السكتة وبقى يصب الدمع. من ذكرتك مدري شنو صار بي، رفز قلبي وراد يشلع للضلع. وصحت شو ما حد سمعني، وللعلم لما ذكرتك كان ليل وصوت دخان الجقاير ينسمع. وتحديت الشمس وادري الشمس تقتل، تحديت الشمس وادري الشمس تقتل، اظل العرب وعوان الابعاز الظل. بغربي للصفر قمت انا غرب الناس، ما بين فرق بين البعض والكل. قبل ما اهز ايدي تساقطه ويا حيف، يا قلب شبعت واليامة تتغرب، العثر جدمي وطحت وبصحبتي تنخيت، شو يا اهل ندبه يصيح مستعجل. وانا لساني ترف والكلمة فوق تفور، والبطران جانش عندك تهلهل. واريد احكي الصدق وافتح له 100 باب، واكسر قفل سر القاله ومعزل، واطلع كل شي بيه واكتب عليه فرهود، واخلي المال بيها ينعثل تنعثل. ومو انا لاحطها بكفة الميزان، اوازنها بثلج صيف وشتا يوشل. انا بثقل الجبال تطلق ببركان، من بعد الصبر نار وحمم تنزل، وحارب حار طبعي، حارب حار طبعي واستلذ بالحار، وطلابة طلابة وما اظنها تفل. انا البربين اكرها من البرود البي، وجي يحرق لسان ارتاح للفلفل. حارب حار طبعي واستلذ بالحار، وطلابة طلابة وما اظنها تفل. انا البربين اكرها من البرود البي، وجي يحرق لسان ارتاح للفلفل، واحب الثوب الابيض وارفض الملثوق، واحكي بكل ثقة وما امشي متختل. ما خاويت واحد على الحلاوة البيه، ولهذا السبب كل وقت متحنظل. اريد انصاحب مراية ان اباوع بيه، اعدل صورتي من العيب اللي يفشل. اذا صاحب صاحبك بيه عيب، اذا صاحب صاحبك بيه عيب، صدق واحتقد ما تلحق تعلل. الناس لها المظاهر بالقلت والقال. واحب الثوب الابيض وارفض الملثوق، واحكي بكل ثقة وما امشي متختل. ما خاويت واحد على الحلاوة البيه، ولهذا السبب كل وقت متحنظل. اريد انصاحب مراية من اباوع بيه، اعدل صورتي من العيب اللي يفشل. اذا صاحب الصاحب صاحبك بيه عيب، صدق واعتقد ما تلحق تعلل. الناس لها المظاهر بالقلت والقال، واللي يلقف له كلمة يزيد ويكمل. وكثيره وجوه حلوة وبالقلب مو هيج، بس تغافلك تنقلب ضدك صل. السنبل اصله حبه ولين طيب ذات، رد لها الجميل ودنق السنبل. ونفس جرف المحيط تشوفه بالنهران، بس طب للمحيط وشوفه شو محمل. انا بذن المضن يا ما شفت غربان تستقطب الناس بلهجة البلبل. لذلك يا صديقي افهمني لا تحتار، واقع حاله هذا وابد ما مثل. انا من تمايلت صدقني مو سكران، بس وداحتك حكي اللي ياما يشل. تعديت 40 وصرت بال50، وحدة ورث الاخرى ونارهن تفتل. وانا ربات الليالي وصفنة المنظوم، وطباعي قصيدة معدلة تعدل. ما جامل كذب بصرخ وصفق زور، ولا قل لي خلبص عافية ظل غزل. انا هلالي نشر ما لبت فوق الغيم، لو اكشف الهندس لو بعد ما.